عندي سلام وقالسي نعلم زمهرة ماتم غاندي مليوم كال أيكفال عندي كبرات تختاتلتنا أبز حلف قدام يكفال سلام وقالسي نعلم زمهرة ماتم غاندي مليوم أبا تحت الزبلار استي كابولدت غاندي كسع كيد عبيتهم كونتات تمرتون بمخنيا سرحنا بدوب أفريقيا مغعزون بدوب أفريقيا دمام سلامو قالسي أنصار زرعونت كم زبقسن رئينا نيرنا إنه نلوم دما كال أيكفالو نسألكم علونا سنة مكتال دبوب أفريقيا زرعونت بحق تدقفو تقبارو زخون اللهجر منبارا زفلتيوم يخون مبر حدا هنداوغن أنصار زرعونتن بعداو مجزأتن كقالس أبغاغو أخمزلو أي قلتاتن اتهن داوين متعابيتون ممهرتون بسقطون بتحتن انزفلت وغاندي فلما مس نفسو قال سجميرون حفرتون سقطون كانتيتو عويلو بدفرت زمغوتن ززاربن بزحات ابزلولو بزعبا فتح زمدرن تقالاسي نناصنتن كوينلوم غاندي ابتو سرحلو زنبره كامباني زنبرو هنداويان كودبو نمسلوم دمصوم كسمعو كلعال جمرم ابلعل هنداويان طراي زيكونس أبلع لتصلمت دبوب أفريقياويان زفتصم زنبره مجلس علبو بدلن قفعن تاريخاو بدلن أرمينياو قفعن مخانون غاندي أبزا كايدوم زنبرو أخيباتات بدفرت يقلت نيروم ناب دبوب أفريقيا بمخنيا سرح نحاد عمز زغدا غاندي أب دبوب أفريقيا أنصاراد لون مقلاس نعسران حدن عمتات زأكل صنحم أبزوم عمتات منفساون بوليتيكاون متحفتي بزقباء زنببا غاندي بفلتأتن بسلتن زعنببة بقوع بوليتيكانيا كخون كعالم منجست إنجليز أبدو بافريقيا خونا أبهن دزركبو هنداويان كاب إنجليزاويان زفلي ملالي منت ويدما تاسيرا خوتون أسرات أبعتهم كهبون زجدد حقوتهم إزي حقي بفلاين هنداويان كم جبننياتا زقوترن كبرهم بزيادة زتحتني نيروم غاندي نزا أواج كيو على كي حدرن بقصبة تقاومهم أب كتما جوهانسبرغ عبا أخيبات تقاومو تصوعن أب تأخيباتي ندرب استملقو جلالتا سلامو سلتقالسو بعلي أوجم ساتي عقرا ترجمو حيل أمنت وي حيل منفس قبراو جبرم غاندي أما درقو نحنا حيلي وي قلبتاي نتقمن قالسنا بسلاماو جباب كنقصلينا نزمت مأسرتي مغرفتي وي موت دما بصقا كنقبلينا جن امود اتا كنسعرينا بلن اتسلت قالسي اي تصنحن قبراو خوينو نزي سعيبو دما بشحات قصرو هنداويان تأسروم أبيات مؤسرة بريتوريا بشحات قصرو هنداويان على الأغلقام بسقاينا لبصلاتنا كنسبرينا كبل زتسمع غاندي دقفت قالسو نمسلوم دو كبلو كتبعو خمزلوم قبرم ببزح أسورات زنصرصر منجست إنجليز نمبزحتهم أسورات كفتح تجددم ببجزيو سعبتونا بزحو زمتو غاندي أب كبابي دربان تباهيلو زفلت جزءات دبوب أفريقيا فينيكس ساتلمنت زتبهاله محبرسب كتأيس قبرم أب زخباب زنبر محبرسب بمعرز زنبر معرز سرحن زي بدادلن كخون قبرم سمات ستبهاله إنجليزا ومحدار دبوب أفريقيا نمنكس أس غاندي دو كبل بزحو فتنم غاندي كاب تقباراتو خدب عززم انتو خونم غاندي تقبلون نغاندي أبسالمات نبينو أسرو دقيمو غاندي منكسقاسو خقت حبروم غاندي نزون ملسو أيفالكونم أبز غزيزي سمات سبعلو بتصنعات غاندي تدممم دحر بزح قالسيم منقص دبوب أفريقيا نغاند فتحوم ترح يكونن أب لعل هنداويان أمبيرو زنبرة كفاف على أواج بعلي كالعلو تقددم
ጋንዲ ሲዒሩ ደቡብ አፍሪካ ንጋንዲ ብልክዕ ከም መለማመድ ሜዳ ነይራ ካልእ ቃልሲ ኣብ ካልእ ቦታ ኣብ መሬት ህንዲ ኣንጻር መንግስቲ እንግሊዝ ፍሕም ክብል ተራእየ እቲ እዋን 1905 ነይሩ ወዲ 46 ዓመት ጋንዲ ናብ መረበቱ ናብ ህንዲ ንኻልእ ቃልሲ ንናጽነት ተመልሰም ን21 ዓመታት ዝገደፈ ሃገሩ ካብን ናብን ዝዞረ ጋንዲ ብዝነበረ ዘርኣዊ ስርዓት ህንዳውያን ሰንሰን ኢሎም ሕቆኦም ጎቢጡ ተዓዘበ መሬቶም ተመንዚዑ ብልዑል መጠን ግብሪ መግዛእቲ መንግስቲ እንግሊዝ መነባብሮኦም ደስኪሉ ዝተባሃለም ቻምራን ጋንዲ ኣብ መሬት ሃገሩ ኣብ ህንዲ ፈላማይ ሰላማዊ ስልቲ ቃልሲ ዝፈለመላ ግዝኣት እያ ብዙሓት ውፅዓት ደቂ ዓዱ ኣኪቡ ንመሰሎም ደው ክብሉ ከም ዘለዎምን ምስ ፍርሒ ቀዲሞም ክገጥሙ ከም ዝግብኦም ነገሮም እዚ መሬትኩም እዩ እዚ መረበትኩም እዩ ህንዲ ዓድኹም እያ ኣብ መገዛ ዓድኹም ከመይ ኣቢልኩም ክሳድኩም ትደፉ ክብል ንቓልሲ ክለዓዓሉ ገበረም ነዚ ዝተዓዘበ ኣዛዚ ፖሊስ እታ ግዝኣት ጋንዲ ካብ ግዝኣት ቻምራን ብህፁፅ ክወፅእ ኣዘዞም ጋንዲ ብግድኡ እቲ መሬት ህንዲ ከም ዝኾነ ብምሕባር ንሱ ድማ ህንዳዊ ከም ዝኾነ ብምንጋር ካብ መሬት ዓዱ ብፍጹም ከም ዘይለቅቕ ብድፍረት መወጎቶም ጋንዲ ተኣስረን ተራኢብ ዘይፈልጥ መልክዑ ብዙሓት ህንዳውያን ብድፍረት ንማእሰርቲ ጋንዲ ክቃወሙ ጀመሩ እዚ ኣብ ታሪኽ ህንዲ ፈላማይ ተቃውሞ ፍሉይ ፍጻመ ኮይኑ ድማ ተመዝጊቡ ዝኸበርኩም ተኸታተልተና ሳልሳይን ናይ መወዳእታን ክፋል ታሪኽ ህይወት ማህተመ ጋንዲ ኣብ ዝቕጽል ሰሙን ሒዝናልኩም ክንቀርብ ኢና ክሳብ ሽዑ ሰሰናይን ኩለና ቀንዴል ቀንዴል